السلام عليكم حبيباتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي اتم الصحة والعافيه. كي دايرين متتبعاتي الوفيات، خواتاتي؟ الا قلت لكم خواتاتي فعلا راكم خواتاتي. شكرا لكم الكومونتيرات الزوينة في الفيديو البنات اللي داز، الفيديو اللي عرفتي البنات فرحتوني باللايكات الكومونتيرات. كنحس بانكم متفاعلين معايا، كنحس بانكم خواتاتي والنصائح اللي كتعطيوني لا يخطيكم عليا البنات. شكرا لكم. الناس اللي كيقولوا لي جميلة شاركي معنا كلشي داكشي اللي كديروا البنات، انا غنشارك معكم. النجار جاب ليا شي حاجة بيت الكباريه في الدوش، غنشاركها معكم. غنشارك معكم ان شاء الله التفريشه ديال الصالون، لانني قبل ما نفرش يعني غير نحط البنات العود وبغيتكم بناخذ الراي ديالكم. كلشي البنات غنشاركو معكم. دويره في الكوزينة قريبه قريبه ان شاء الله غنديرها لكم. المهم حبيباتي اي حاجة طلبتو على الراس والعين، على الراس والعين متتبعاتي الوفيات. حاجة وحده اللي بغيتكم تقولوا لي، كي دايرين مع المصروف البنات، كي دايرين مع هذا الغلاء الفاحش، غلاء الفاحش ديال المعقول. المهم حبيباتي قبل ما نبداو في الفيديو غنقول لكم ديروا like، الله يعطيكم بيت في الجنة. اللي مريضه يا ربي تشافيها، اللي عندها شي كربه البنات يا ربي يا ربي يا ربي تفكوا عليها، اللي ما كتولدش بغيت الله سبحانه وتعالى يعمر حزامها. متتبعاتي الوفيات خواتاتي، قولوا لي كي درتوا مع الاظرفه ديالكم. اللي تقدات اللحوم تقول لينا كي دارت، اللي تقدات الخضر البنات، الخضر اللي تقدات تقول لنا حتى هي كي دارت، اللي مشات للهري تقول لنا اشنو دارت. المهم متتبعاتي الوفيات انا غادي نشارك معكم بزاف د الحوايج. قلت لكم غنمشي نشوف نيدو ونشوف فرماج ونشوف. انا البنات راه لحد الان ما تقديت لا نيدو لا فرماج، لان الغلا، وباقي كنقلب على شي بلاصة فين نلقى الهوته، يعني باقي عندي حتى الشهر الجاي ونتقداه ماشي مشكل. المهم حبيباتي الغلا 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 الدرويش، ولا ما استطعتيش نشري هذا الفرماج راه ما نشريش، ولا ما استطعتيش نشري نيدو البنات انا ضروري ليا. علاش؟ لان كيغنيني من ديك سير واجيب سير واجي جيب الحليب، سير واجي جيب الحليب. والحليب البنات راه ولا ب 80 ريال، يعني ايترو خصك كل نهار، يعني راه 160 ريال البنات، راه ما ساهلاش انك تحطيها كل نهار. متتبعاتي انا دائما كنخاطب الدراوش، كنقولها لكم، كنقول لكم انا درويشه وبنت الشعب، وكنخاطب الدراوش وكنخاطب الناس ديال الشعب، لان شكون البنات دابا اللي مشكلة؟ هو الدرويش البنات. الدرويش راه مشكلة فعلا مشكلة، ولكن كما قلت لكم جا الوقت باش نتحزموا البنات. راه واحد الوقيته كنا كنقولوا ماشي مشكل وانا لا غير نصرف وناكل دابا لا، دابا راه ولات مشكلة كبيرة. راه ممكن مصروف كي داير الزوج ديالك كيشد مثلا واحد 5000 درهم، راه ممكن اختي 5000 درهم تمشي لك غير في المصروف، تمشي لك غير في المصروف. راه اختي باش بتصرفي على الوليدات، اشنو غتعطي في الكرا، اشنو غتعطي في الصحة، اشنو غتعطي في شحال د الحوايج. هادشي علاش كنقول لك اختي نوضي تحزمي اللي تصاوب في الدار نصاوبوها، ما نشريوش البنات شي حاجة اللي بغينا نشريوها وزايده علينا. كنا كنتحملوا مثلا نشريو الطون كنقولوا راه بغينا نجيبوه ب 5 دراهم ولا، دابا اختي الطون حتى هو تزاد، نصاوبوه في الدار. ال confiture البنات نصاوبوه في الدار، الموطارد والمايونيز وشحال د الحوايج نصاوبوهم في الدار. يعني داكشي نعودو نجيبو الاساسيات البنات، الاساسيات. ودائما كنقول لكم حبيباتي سمحوا لي، دائما كنقول لكم بان الاساسيات راه كاينه البنات اللي ما عارفاش الاساسيات، راه كتشد الفلوس وكتمشي تطير تقدا وما عارفاش شنو هما الاساسيات. الدقيق، الزيت، السكر، اتاي، هادو البنات راه من الاساسيات اللي خصهم يكونوا عندي في الدار، من الاساسيات اللي خصهم يكونوا عندي في الدار. دابا البنات في البرد العدس، اللوبيا، الروز، هادو حتى هما من الاساسيات اللي خصهم يكونوا عندي في الدار. يعني حتى الا ما لقيت ما ندير نجبد لوليداتي ندير لهم غير عديسه، نجبد لوليداتي ندير لهم غير شوية الفول، نجبد، يعني هادو من الاساسيات اللي خصهم البنات يتحطوا في الدار. هادشي اللي كتشوفوا خضرتي يا البنات، ناني تلفاتني الخضرة ايوا البنات راه تلف. شوفوا حبيباتي مطيشه حنا عندنا اليوم في سوق ايزيكي دايرة 240 ريال، 12 درهم. الدنجال البنات داير 8 دراهم، لان انا دابا مشيت ثاني جبت دويره في السوق كنشوف راه البنات كما قال جبت قلبي عامرة البنات. الفيفله دايرة عندنا حتى هي 14 درهم، الخضرة الحمراء 20 درهم، يعني البنات ال courgette دايرة عندنا حتى هي البنات 10 دراهم. فين غنمشيو؟ فين غنوصلوا بهذا الشيء؟ يعني خيزو هو اللي رخص ب 3 دراهم، خيزو هو الوحيد اللي داير عندنا 3 دراهم، والبصله دايرة 4 دراهم. لا حول ولا قوة الا بالله. المهم حبيباتي انا غنشارك معكم التقضيه اللي تقديت والاثمنه. جاني بانني صيدت شي هميزات واخا صغيورين، المهم صيدت شي هميزات والتقضيه راه تقديت داكشي اللي مهم البنات. بحال السكر ها هو. عندي راه باقا عامرة عندي هذيك، وعندي راه وريت لكم في الفيديو اللي دايز، يعني stock اللي عندي ماشي stock البنات، ولا انا كنسميهش هذاك stock، كنسميه داكشي اللي كيكشف ليا كل شهر. يعني هاد السكر ما غادي نحلو نهائيا البنات، هذا يقدر نخليه رمضان الا بقينا حيين ان شاء الله باذن الله. المهم البنات هذا راه جبتو من مرجان، جبتو معايا من مرجان البنات، راه الثمن ديالو باين 11 درهم. هنا البنات عندي اللوبيا، جبت كيلو ديال اللوبيا. اللوبيا حبيباتي راه دايرة 180 نص كيلو، يعني بشحال الكيلو؟ راه ب 360 ريال الكيلو، كاين اللي تيبيعها ب 380 ريال. يعني اختي قلبي راه الا ناقصه لك غير درهم، ناقصه درهم هنا درهم هنا درهم هنا درهم هنا، واخا اختي تبقى لنا 10 دراهم ولا 15 درهم ولا نديرو بها حاجة اخرى، لا اله الا الله. المهم البنات العدس ها هو حتى هو كما كتشوفوا، راه شاركت معكم في مرجان، راه دايرينو حتى هو رخيص شوية في مرجان، حتى هو جبت فيه كيلو. هاد العدس البنات راه ما غاديش نستهلكو حتى هو في هذا الشهر نهائيا، غادي نستهلك منه غير شوية تقريبا، وما باقي غنخبيه لرمضان. يعني كيلو كله في الشهر ما غاديش نستهلك كيلو كامل، غنستهلك تقريبا شي نص كيلو، وما باقي نخبيه لرمضان. بالنسبة للبنات الحمص حتى هو راه شفتوني رقدتو معكم في الاول ديال هذا الشهر في الفيديو اللي داز، يعني هذا اكيد اكيد غيبقى رمضان، هذا ان شاء الله غادي يبقى غير هكا، ما غاديش نرقدو ما حتى حاجة تيقرب رمضان غنخبيها البنات. هنا ان شاء الله الفول هو هذا الاستهلاك. الحمص البنات حتى هو داير شي 300 وشي حاجة، والله ما عقلت البنات على ثمن الحمص حيت تلفني الثمن اللي شفت في مرجان. المهم رجعوا لهداك ديال مرجان، راه ناقص على ديال مرجان بشي 2 دراهم. المهم حبيباتي العطريه كاملها كما كتشوفوا ها هي جبتها كلها، جبت منها نص رابعه نص رابعه نص رابعه كما قلت لكم. دائما العطريه البنات راه كنجيبها كنطحنها كنقيها كنمسحها، عاد كنديها ثاني للهريك كيطحنها ليا. هنا البنات راه باقي ما طحنتش هذا الكمون والقزبور، علاش؟ لان عندي العطريه. انا نوريكم العطريه البنات، نوريكم العطريه فين كنخبيها البنات. بالنسبة للعطريه هاني فين فاش كنخبيها، هاني شوفوا البنات عندي هاد العطريه مده ديال شهر تقريبا، شهر وشي حاجة. هاد العطريه هادي هي اللي غادي نستعمل، هاي هذه هي اللي غادي نستعمل، وهاد الجديدة غنديرها ثاني في هاد البواطه ديال نيدو. دائما البنات انا العطريه كنخبيها في هاد البواطه ديال نيدو، كتحافظ عليها، ولا في ال congélateur، حتى ال congélateur كيحافظ على العطريه، كيخليها بحال يلاه البنات طحنتيها. المهم حبيباتي هاد العطريه هادي كاملها اللي عندي هنا اللي كتشوفوا هادو غنخبيهم ان شاء الله رمضان البنات، لان عندي هذا عامر بالعطريه غنستهلكوا هذا الشهر. رمضان البنات تقريبا راه بقى ليه شي شهر ونص، يعني غنعرفوا كي نتمشاو، نعرفوا كيفاش نتمشاو مع هاد الشهر ونص في المصروف ديالنا في الدار ملي نكونوا كنطيبوا. هذه هي الميزة ديال المدبره البنات. المدبره هي اللي ماشي صافي جبت لها التقضيه ما يجيش الشهر فين يسالي حتى تسالي هاد التقضيه، لا اختي غنمشي معاها دقه دقه، وغادي نشوف الوصفات اللي غادي نقدر ندير لوليداتي والوصفات اللي ممكن تطرح لينا البركة، ونبقاو غاديين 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 ان شاء الله باذن الله تندوزو هذاك الشهر، ونحاولوا نجروا واحد السيمانة شوية باش ملي نبداو نتقداو تقضيه رمضان نتقداو تقضيه رمضان والشهر ان شاء الله. هاد الشهر خصكم تلتزموا، الشهر فيه 28 يوم وباقي غادي نديو من الشهر الاخر البنات تقريبا شحال غنديو منه شي 20 يوم اخرى ولا. المهم نعرفوا كيفاش نتمشاو مع التقضيه باش تجينا في الاخر ديال الشهر بيكون رمضان الى بقينا حيين ديال شهر 3، نعرفوا البنات كيفاش يعني يكون عندنا واحد stock ديال رمضان، غادي يكون عندنا شحال الحوايج، نعرفوا البنات كيفاش نتمشاو مع التقضيه ديالنا. المهم حبيباتي جبت الثومه حتى هي العطريه كلها جبت منها نص نص نص، جبت كيلو ديال التشيشه حتى هي حبيباتي هكا الحسوه. الكسكسو البنات داير في بيم 11 درهم، بالنسبة ليا راه ميزة، يعني كيلو ب 11 درهم. انا هذا راه غنقسمو على جوج، غندير غير نص نص، يعني البنات راه ميزة. عجبني انايا ب 11 درهم. السكر جبت غير واحد حيت باقي عندي. الزيت البنات تا هو جبتو من بيم ب 44.90 يعني 45 درهم باش جبتو من بيم. جبت البنات هاد السميده الحلوة حتى هي جبتها من بيم وعجباتني البنات. علاش؟ دابا السميده دايرة هكا في الحانوت البنات دايرة 12 درهم، 12 درهم ونص، كل وحده شنو داير فيها. هادو داير ليا 31 درهم، قال لك ان كاين تخفيض 31 درهم باش جبت 3 كيلو، يعني راه ناقصه. الدقيقة البنات جبت مكموره جبتها ب 21 درهم، يعني راه ناقصه حتى هو، يعني غير 5 كيلو البنات هنايا، يعني راه 10 كيلو بتجيبها اختي ب 22 ب 42 درهم، راه مخيرة، راه ناقصه وزوينه وراه ديال الحلويات. ها نتوما البنات اللي مجرب متموره يقولها لي في التعاليق. المهم انا حاولت البنات نجيب داكشي اللي خاصني، جبت البنات هذا بالنسبة للمعطرات وداكشي، اللي خاصني بالنسبة لمواد التنظيف. عندي جافيل، عندي جبت غير هذا للدوش، وجبت هذا ديال الغسيل ديال اليدين، ها هو صابون سائل اليدين هكا الحمام. وجبت هذا البنات تا هو جافيل، تا هو مركز، هذا زوين البنات راه غني عن التعريف، جبتو تا هو الحمام. وجبت البنات هذا راه تا هو معروف تقاداليه، يعني جبت البنات هي داكشي اللي خاصني. اتايا البنات باكية راه درتها دابا في القرعة، راه شفتوها معايا فاش كنت كنخبي وتنشوف شنو اللي عندي اشنو اللي ما عندي. غتقول لي جميلة فينا هما les pâtes، فينا هي هادي، فينا هي هادي، كلشي حبيبتي عندي. راه وريتكم في الفيديو اللي قلت لكم كنعزل اشنو عندي باش نجيب داكشي اللي عندي اللي ما عنديش فقط. هنا البنات جبت اتاي البلار، ها هو كما كتشوفوا حبيباتي، نجربوا حتى واحد. شفتوني كنت كنستعمل الناس راه زوين، نجرب هذا البلار حتى هو داير 14 درهم في بيم، في الحانوت راه داير 15 درهم. جبت البنات هذا سليب اكرا، هو معروف هذا ديال هكا ديال papier cuisinier، جبتو حتى هو. وجبت papier hygiénique البنات، جبت هذا حتى هو زوين، هذا داك المضغوط ها هو راه حليت هزيت منه وحده بديت نستعملو. صافي حبيباتي هادو هما الحوايج ديالي اللي جبت. جبت حتى هي، جبت معايا الخنشه الكبيرة اللي دائما كنقول لكم البنات تستعملوها. ها هي، ما عرفتش بانت لكم، ما قديتش نطلعها هنايا. ها هي حبيباتي خرجه ديال الدقيق، كما كنقول لكم البنات الدقيق والزيت والسكر والزيت البلدية. زيت البلدية حتى هي واخا غالية البنات، ضروري تكون عندنا في الدار، ضروري نعود نديرو منها stock واخا غالية. الزيت البلدية والزيتون، زيتون كحل، زيتون مشقوق، هادو كينفعوا، هادو الحوايج البنات اللي كينفعوا. اختي نعمر غير برادتي ونحط زويته ونحط زويتينات وناكل. كنا كنقولوا نديروا غير البيض ومطيشه والحمد لله. دابا اختي راه البيض ومطيشه وما بقاش سكر الدرويش، راه البيض راه وصل 28 ريال، مطيشه 12 درهم، اش سكر الدرويش. المهم حبيباتي راه الطحين دائما اللي كنقول لكم جيبوا غزال غزال غزال، المسمن، البطبوط، هاد الدقيقة البنات الا لقيتوه خذوه بعينيكم مغمضين، غزال فن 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 البنات. هذا حتى هو راه خديته وصافي. هادشي اللي كاين متتبعاتي الوفيات، حاولت نحط معكم التقضيه. ما بقيتش البنات كنفرح لديك التقضيه، كنتي مثلا كدي 500 درهم ولا كدي كتقولي الله راه تقديت وشاط ليا وبغيت ندير في هادشي اللي شاط ليا، بغيت نديرو في السنيديقه ديال stock وهذا. ما بقى اختي، ما بقى ما ديري لا ما زدتي، راه ما بقى ما يشد. كونوا على يقين، دي 400 درهم، دي 400 درهم خصك تزيدي، ديتي 500 درهم خصك تزيدي. دائما اختي في الزيادات، وراه شحال في الحوايج ما جبتهمش، يعني حاولت نجيب غير الاساسيات. تقضيه البنات حاولوا تقداو بذكاء. غتقولوا لي جميلة واش مثلا هذا واش اساسي ولا، غنقول لك لا، بالنسبة لي البنات راه تقريبا اساسي عندي. papier hygiénique هذا حتى هو من الاساسيات راكم عارفين. صافي حبيباتي هنا كتشوفوا كلشي غير الاساسيات. قولوا لي شي حاجة البنات هنايا ماشي اساسية. المهم مواد التنظيف راه باينين اساسيين البنات، يعني راه ما كايناش شي حاجة هنا عندي انا ماشي اساسية نهائيا حبيباتي. يقدر نقول لكم هذا هو الوحيد، هذا هو الوحيد البنات واللي ماشي اساسي، اما كلشي هنايا راه الاساسي هو اللي جات. الله يقدرنا، دعيوا البنات، دعيوا الله يقدرنا. حاجة وحده اللي نقول لكم بان غنقولوا ما غادي يصيبنا الا اللي كتب الله علينا، يعني حنا غادي نديروا اللي في جهدنا، حنا غنوفروا على قد ما قدينا. كنا كنوفروا، ولكن دابا غنبداو واحد السياسة اخرى البنات ان شاء الله. شحال من وحده غتبقى تقول لي في التعليق جميلة اشنو كيفاش تقوليها بهذا المعنى، كنقول لكم بهذا المعنى غادي نبداو سياسة التقشف. اللي بغات تدخل معايا غتقول لي جميلة انا معاك، لان هذا الوقت بغات هاد السياسة هادي. كنا كنقتصدوا، كنا كنوفروا، ولكن اختي دابا لا، غنبداو سياسة اختي، غنبداوها ديال التقشف. المهم حبيباتي نتمنى تكونوا كتفهموني. غادي نبدا معكم بزاف الروتينات اللي غادي يفيدوكم، انا متاكدة غادي يفيدوكم من ناحية الاكلات الاقتصادية، اكلات اقتصادية البنات. شوفوا البنات راه منين يوصل اختي الدنجال يوصل ليا ب 160، يوصل ليا مطيشه 12 درهم، ويوصل ليا الفلفله، خصني نبدا سياسة التقشف، خصني نبدا. المهم حبيباتي غنقول لكم مع السلامة، انتظروا فيديوهات جايين وما تحرموش هذا من like البنات، نشجعوا بعضياتنا، نكونوا لاليات العيالات، ما نخليو حتى حاجة تغلبنا، لان صافي كنعرفوا بان حنايا هما اللي جارين الاسرة ديالنا، ما نتخلاوش عليها في هذا الوقت هذا. مع السلامة حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.